حبس، راه كتحك جلدي كامل بهاد الحكاكه. المرض ديالك ما يستاهلش هاد العذاب كامل. كندوب شوية بشوية قدامهم. وقفوا على هادشي. انا سكين جابير، هاد البعكاكه مريضه بزاف. كنشوفها كتبكي وكتكح وقلبي بدا كيضرب بالخوف، حس بشي كارثة غتوقع. خلي سكين جبير في حاله. راه ماشي دواء سحري. علاش شديتيه بهاد الطريقة؟ كنشوف الخوف في عينيك وحتى انا بديت كنترعد. حبس، راه كتحك جلدي كامل بهاد الحكاكه. المرض ديالك ما يستاهلش هاد العذاب كامل. كندوب شوية بشوية قدامهم. وقفوا على هادشي. شوفي شنو درتي، طحنتي سكينجبير وعصرتي الحامضه. واش بصح كتعالجي الزكام ولا كديري فينا مجزرة؟ هذا حرام عليك. شوفوا الدموع ديالي، ما بقى فيها والو. حسيت براسي كنختفي قطرة بقطره، ولكن هاد الكاس عمره ما غادي يداوي البرد ديالك ولا القسوة اللي في قلبك. شربتينا كاملين باش ترتاحي شوية، ولكن واش عارفه شحال من روح تسحق داخل هاد الكاس باش تولي بخير؟